لهم الملف ديالك وغادي يشوفوا هذاك الخطا. الملف ديالك اصديقي ما غاديش يدوز وغادي ترفض direct. المهم هذا هي مثال عطيتو لكم خوتي خواتاتي. فخوتي، من بين الاسباب او السبب الرئيسي اللي تيجعل الملف ديالك او التجمع العائلي ديالك تيترفض وهو السكن. بزاف ديال الناس تيترفض لهم التجمع العائلي ديالهم حيتاش السكن ديالهم ماشي ملائم او لا ما متوفرش فيه جميع المعايير اللي تيطلبوا منك باش تمشي لهم les mètres carrés او لا لقاو شي حاجة ماشي هي. ان شاء الله هاد النقطة هادي غادي نعاودو نتكلموا عليها في الفيديو. المهم نمشيو بنقطة نقطه. قلت لكم السبب الرئيسي هو السكن، ما تمشيش لهم مثلا les mètres carrés اللي تيطلبوا منك. انا ديما تنقول هنايا الا طلبوا منك شي حاجة حتى بخصوص الاوراق، شي ورقة تبان لك انت راه تقدر تعاونك ديرها لهم في الملف، ما غاديش تضرك كما تنقولوا. كذلك بخصوص les mètres carrés، هما طلبوا منك مثلا تجيب لهم 22 على حساب les zones. راه كاينين بزاف ديال les zones، ماشي بزاف ديال les zones، كاين ثلاثة ديال les zones A B C. المهم على حسب la zone اللي فيها انت طلبوا لك تجيب لهم 22 mètres carrés، تجيب لهم 24، تجيب لهم 25 mètres carrés، لا يجعلك ما تجيب لهم حتى 100 mètres carrés. هنا تبين لهم كذلك باللي راك فعلا يعني قايم بالواجب ديالك، قد على المسؤوليه، وما طلبوا لك غير كذا وجبتي لهم يعني انت اكثر من داكشي اللي تطلبوا لك. فهذه نقطة تتحسب للصالح ديالك. اما الا جبتي لهم يعني داكشي حدو قدو، فراه ما غاديش يقول يعني داكشي اللي تطلبوا لك ما غاديش يقول لك حتى شي حاجه. جبتي لهم قل، ال dossier ديالك ما غاديش يدوز اصديقي. لذلك خوتي، بخصوص يعني السكن، من la mairie تتصيفط هذاك خونا في الله باش يجي يشوف الدار عندك كي دايره. تيدخل تيشوف بعدا يعني واش نقا، واش الامور ديالك régler في الكوزينه، كاين الفريغو، كاينه la gazinière، كاينه la plaque علاش طيب، متوفرة فيها يعني جميع المعايير اللي خصها تكون في اي دار. كما قلنا المواعين، الامور كلها هي اللي تتكون في الكوزينه. كذلك تيردوا البال يعني المقديه، مثلا الا كنتي حاط شي حاجه، شي لعيبة كنتي مقديها، تيردوا شي حوايج بحكم هذيك التجربة اللي تيكتسبوا هما الناس ديال التجمع العائلي. تيمشي عند هذا ويمشي عند هذا ويشوف هذا ويشوف هذا، تيشوفوا شي حوايج تيردوا لهم. المهم شي حوايج تيردوا لهم البال ما تيبانوش لك نتايا. كذلك تيشوفوا الصالون ديالك واش مفرش، واش توفر فيه يعني جميع المعايير اللي تيطلبوا منك. كذلك بيت النعاس، واش فيه الناموسيه، واش فيه l'armoire، واش حتى هو كامل مكمول. يعني شي حوايج خصهم ضروري يكون، يعني الحوايج اللي تيبان لك نتايا رئيسية وخصها تكون في اي دار صديقي، ما عليك الا تمشي يعني توفرها في هذاك المنزل ديالك، حيت الا كانت شي حاجة ناقصه راه هذا يكون سبب من الاسباب باش يوقفوا لك التجمع العائلي ديالك. كذلك مثلا في الدار ديالك ما تكونش دير شي حاجة تتبين على انك عندك شي مشكل مع فرنسا، او شي حاجة بحال ما هكا، او شي حاجة تعبر على الاجرام او العنف او شي حاجة بحال ما هكا. حيد هذاك الشيء صديقي. من الاحسن تركب شي poster ات تبين لهم بلي راه انت يعني شي مدينه، شي village، la tour Eiffel، شي حاجة تبين بلي راه عندك واحد الارتباط، فرنسا عجباك وعزيزه.